الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم ليزانجيكسيون انترافينوز، الحقن في الوريد كما نقولوا بالدارجه، الابره في العرق. باش نشرح لكم كيفاش نعدوا ليزانجيكسيون انترافينوز ولا الابره في العرق. هذه لانا ليد، هذا لافونبرا، وهذا لو كود، وهذا لو برا. لو كود، لافونبرا اي لي مان. جينيرالمون بيكو في الجواي هذو ما نبيكو جينيرالمون. اون سي جامي ما نلقوش الناس الانفيرميين هنا في الجهه هذيا يطرق يحتر للرجلين، ما كاينش في الرجلين يشوف في الراس، ما كاينش في الراس يشوف يبطل سيرتو الولاد الصغار، ما كاينش يبطل كذا وما كانش العرق خلص. يجي الطبيب ويفركت له على الجيغولار ولا لانغوينال يبيكيه. هذا سان اكت ميديكال. درك درت لكم هكا بطريقتي الخاصه. درك نعدو لا براتيك عليها كيفاش نعدو لانجيكسيون انترا فينوس. تفضل. هذا المكان اللي درتو، هذه ليد، وهذا لافونبرا، وهذا لو كود. هذوما العروق اللي كاينين عند الشخص هذا، بازيليك وسيفاليك، وعنده ثلاثه هنا. كاين اخرين تلقي لهنا ما عندهمش، ما يبانوش، تلقي مسمان ياسر وتلقي يبانو هنا. كاين اخر عنده عرق واحد برك اللي يبان هنا. كاين اخر تلقي ايدو معمر عروق، تلقيه سبورتيف، تلقي ليفان تاعو معمره اناتوميكمون، يعني شبعا تاع الديفان. دونك اون سوبوزون باللي المريض اللي جانا درك هنا، بيان سور نحنا في كل حصه نقفلوا الباب ونقفلوا الطاقه كي نجيو نعدو اناكت ان سوان، نقفلوا الباب والطاقه، نغسلوا ايدينا لافاج دي مان، نعدو لافاج دي مان، ونعدو لو جيل هيدرو الكوليك نعقبوه في يدينا، ونكومونسو لو سوان تاعنا. بيان سور بور فير لانجيكسيون انترافينوز لازمنا لو كارو. الكارو هاو عندنا، نعدو الكارو. لانجيكسيون اي بريباري باسكو ديجا انا عدت لكم المره اللي فات كيفاش نبريبارو لو ميديكامون بور انجيكتي. هذا الكارو هاو عدلناه، هذو من العروق. المريض عنده سوليميدرول 20 ملغ، هاو بريباري سوليميدرول 20 ملغ. لو بيزو دو لانجيكسيون هذا يمشي ديما لا غرادياسيون، مع لا غرادياسيون باش كي نولو ننجيكتو نشوفو وين وصلت هنا، 4 3 2 1. لي بيزو اللي اون فاس يمشي مع لا غرادياسيون هذه. بيان سور عندنا دو كوتون، هذا سوليميدرول 20 ملغ كيما مكتوب في لوردونونس، قريت لا دات دو برومبسيون كلش مليح. درك واش رايحين نعدلو؟ رايحين ديزافيكتو لا بارتي هذه مثلا، désinfectons la partie avec du coton alcoolisé, puis on va piquer le malade. Voilà, دخلنا l'aiguille، جبدنا دي سون، يعني راهو في العرق. مادامو في العرق نحو الكارو وننجكتو لو ميديكامون لونتمون اون IVL. فوالا ننجكتوها لونتمون لانجيكسيون. اون سوبوزون لانفيرمي ايدو تترعد ولا المريض يتحرك ياسر، رايحه ليغوي هذه اللي في وسط العرق تخرج. اون سوبوزون تخرج هكا، ها هي لانفيرمي يبقى ينجكتي، ها هو ينجكتي قاعد ينجكتي خارج العرق، راح تتنفخ لا بارتي هذه تتنفخ العرق لا بارتي هذه. دونك يتسمى الابره ما عدلهاش في العرق. دونك مع الضربه الاولى كي يجبد الدم وينجكتي يقول للمريض ما تحركش، ويتسحب بلا بوزيسيون، يحكم ذراع المريض، يحكم ليغوي وينجكتي دو فاسون كو المريض ما يحركش ذراعه وهو ما يحركش تانا ليغوي. من بعد كي تكمل الحقنه هذه ويفرغ الميديكامون يعد دي كوطون يتيري السران ويقول له صحه عليك، فهمت. البورت سيكوريتي نتاع ليغوي كيما قلنا المره اللي فات يدخل كيماك بور ايفيتي لي زاكسيدون تاع ليباتيت تاع ليغوي تضرب لي زانفيرمي قلنا جينيرالمون. نعدو شويه سبارادرا هنا كي نكملو بور ايفيتي لو سينيمون. اون سوبوزون لو مالاد ما عندوش العروق الفوق، نهبطو لتحت هنا كيف رايحين نعدو لو كارو، نحسبو لو كارو هنا
نقولوا له المريض حرك شويه ايديك، يحرك شويه ايديه، يعني دي موفمون هكا اون سو بوزون. السرنج هذه ما خدمناش فيها، جديده، كوطون هذا جديد. هذا الكارو هنا رايحين نشوفوا عرق باهي طويل، ماهوش اعوج ورقيق وكذا، ما نعدلوش فيه باسكو راه يمشي شويه دواء ويحبس. ديما نخيروا عرق طويل ومليح، مش رقيق وعوج هكا، نو هذاك راه يمشي شويه يحبس. دونك مثلا اون سوبوزون نعدلو هنا لانجيكسيون، نعدلو الكوطون الكوليزي، نحكو كوفرتي سيكوريتي. لو بيزو افيك لي زيغوي الي اون فاس، نحكمو اليد تاع المريض، فوالا ندخلو ليغوي، فوالا دخلت ليغوي في وسط لو فان. دونك اون فا اسبيري، جبدنا الدم نحو الكارو. مادام جبدنا الدم راهو في العرق، راهو السورينغ ليغوي في وسط العرق. اون فا انجيكتي لو ميديكامون، انا قاعدين نانجيكتو في الميديكامون حتى يكمل. قلنا ما نخلوش المريض يحرك اليد نتاعو ونحنا ثاني ما نحركوش ليغوي، بور كو نعاود لكم لاكت ليغوي ما تخرجش على العرق هكا، خاطر كان خرجت على العرق راهو الدواء يولي يتسبل برا وتتنفخ ليا ذراعو. دونك نخلو في العرق كيما هكا وننجكتو حتى يكمل الدواء. نحافظوا على المريض، نقولوا له ما تحركش ذراعك، ونحافظوا نحنا روحنا ثاني ما نحركوش ذراعنا. وكي يكمل الدواء نعدو لو كوطون ونريتيرو ليغوي، ولا ندخلو السرنج هذه بيت في بور سيكوريتي هذا، ونقفلوه نعدلوه في بوتي فيد كما قريت المره اللي فاتت. نحو شويه سبارادرا، كمية سبارادرا نعدلوها في الكوطون هذا. علاش؟ بور كو بعد 4 دقائق ولا 5 ينحى على المريض باش ما يخرجش المريض بالدم نتاعو سينيمون لهنا، باسكو بعد الابره تبقى شويه دم هكا. نعدلو كوطون كوطون سيك افيك دو سبارادرا بور ايفيتي لو سينيمون. بعد 5 ولا 4 دقائق ينحي الكوطون هذا، كوطون فوالا ينحيه. وأتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بالإعجاب والاشتراك وتعليقاتكم وبارتاج، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.